وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون فطيرة الأجبان، وإن شاء الله رح أعملها بعجينة قطنية. طبعا هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. بتمنى إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها معي للأخير وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نعمله رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج كاس من الحليب السائل، طبعا عنا لازم يكون دافي. رح نحتاج حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ، ورح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة من السكر عشان تفاعل الخميرة، ومعلقة كبيرة من الخميرة طبعا معلقة ممسوحة. ورح نحتاج كمان هون أقل من نص الكاس من الزيت النباتي، ورح أحط هون معلقة صغيرة من الخل الأبيض بالإضافة إلى كاس من الطحين. هلا هون باستخدام المشبك رح أخفقهم كثير منيح مع بعض حتى تتجانس عندي كل المكونات. رح أحكي بالنسبة للزيت النباتي، إذا حبيتوا تستخدموا زيت الزيتون أكيد ممكن بما إنها فطيرة أجبان. رح أترك الخميرة عندي هون من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور، وأول ما تفور عندي هون الخميرة رح أنزل بقية الطحين. هون حطيت كاس و3/4 الكاس من الطحين. رح نحتاج معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة مليانة من الزعتر الأخضر الناشف، ومعلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر. باستخدام مضرب العجن رح أعجنهم. رح نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة متماسكة طرية. طبعا رح أحكي ملاحظة عن العجينة هاي، ما تشدوها كثير بالطحين، أهم شيء إنها ما تكون بتلزق معكم على الإيد. طبعا هون رجعت حطيت 3 ملاعق كبار من الطحين، بكون عندي مجموع الطحين اللي استخدمته هون هو 3 كاسات. رح أورجيكم قوام العجينة. طبعا عندي هون أنا دهنت إيدي بكمية بسيطة من الزيت النباتي حتى أقدر إني ألم العجينة. بلم العجينة، بعجنها شوي في إيدي وبحطها بصحن نظيف. طبعا عندي هون الصحن دهنته بكمية بسيطة من الزيت، وبنزل العجينة بتركها ترتاح تقريبا مدة ساعة. هون لازم نغطي العجين حتى ما ينشف معنا وجهه. حتى تختمر مع العجينة هون رح أحضر للحشوة. بالنسبة للحشوة هون رح نحتاج الجبنة النابلسية. استخدمت هون 5 حبات من الجبنة، نقعتهم قبل بيوم، صفيتهم ثاني يوم كثير منيح من المي، بعديها بشرتهم. رح نحتاج كمان هون 100 جرام من جبنة الموزاريلا. المطيبات هون رح أحط معلقتين كبار من الزعتر الأخضر الناشف، ممكن تحطوا كمان نص كاسة من البقدونس. ورح أستخدم هون كمان الزيتون الأسود المقطع. بعديها بخلطهم كثير منيح مع بعض. بالنسبة للأجبان ممكن تستخدموا الأجبان المتوفرة عندكم، بس نكهة الجبنة النابلسية بتكون أطيب شيء. هيك عندي الحشوة جاهزة، بخليها على جنب. وهيك عندي العجينة بعد ما ريحتها، زي ما حكيت لكم أنا هون ريحتها تقريبا مدة ساعة. هلا هون رح أنزلها من الصحن. رح أورجيكم قوام العجين. لازم يكون عنا قوام مثل هيك، لازم تكون عنا العجينة طرية. برجع هون بعجنها شوي حتى أطلع الهواء منها. بعديها بريحها تقريبا مدة 5 دقائق وبشتغل فيها. هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات، بتشيلوا من المكونات بس الزعتر الأخضر الناشف. هلا هون بفرد العجينة شوي في إيدي، وبعديها باستخدام المرق بفردها. رح أحكي ملاحظة بالنسبة لفرد العجين عنا هون، حاولوا إنه يكون معكم وسط، يعني ما يكون معكم خميل وما يكون كمان معكم رفيع. هيك عندي تمام. الخطوة اللي بعديه هون رح ننزل الحشوة. رح أحكي بالنسبة للجبنة، عنا هون الجبنة لازم تكون ناشفة تمام من المي حتى تسكر معكم العجينة. والحشوة عنا هون لازم تحطوها بالوسط، يعني ما تخلوها تيجي على الأطراف حتى كمان تسكر معنا العجينة منيح. طريقة التشكيل عنا هون كثير بسيطة. برفع طرف العجينة شوي معي لفوق، وبعديها بحاول إني أسكرهم بهاي الطريقة. وإنتو هون عم بتجمعوا أطراف العجين بتشدوا عليها شوي حتى إنها تمسك مع بعض. آخر إشي بسكرهم كثير منيح. وبعدين هون باستخدام ورق الزبدة رح أنقل العجينة. ورق الزبدة هون كثير بيساعد بالشغل. بفردها شوي، وبعدين هون بغطيها بتركها ترتاح تقريبا مدة 10 دقائق حتى أفردها بالحجم اللي أنا بدي إياه. الفرد عنا هون بيكون من الوسط للأطراف حتى تفرد معي منيح. وبعدين هون باستخدام ورق الزبدة بنقلها للصينية. بحاول أضبطها، وباستخدام السكين هون رح أعمل ثقوب. طبعا هاي الثقوب رح تكون معي على الوجه، ما تنزلوها لتحت حتى نطلع الهواء الزايد الموجود معنا في العجينة.
الخطوة اللي بعديه هون رح أدهنها بخلطة التلميع. استخدمت هون صفار بيضة مع ربع معلقة صغيرة من البابريكا ونص معلقة صغيرة من الخل الأبيض. رح أحط هون كمان على الوجه جبنة الموزاريلا. حطوا هون كمية منيحة، تقريبا هون استخدمت أقل من 100 جرام. ورح أحط هون كمان الزيتون الأسود، بالإضافة إلى رشة صغيرة من الزعتر الأخضر الناشف. هاي المطيبات اختيارية بس هي بتعطي نكهة كثير طيبة للفطيرة. هون رح أتركها ترتاح تقريبا مدة ربع ساعة، بعديها رح أدخلها الفرن. بالنسبة عنا للفرن رح يكون على درجة حرارة 200 الرف الوسط، المدة حتى تبلش إنها تتحمر معكم. يعني أنا هون عندي أغلب الخبز كان معي من تحت، شغلت الشواية تقريبا مدة دقيقتين. هيك عندي أول ما طلعتها من الفرن ما شاء الله ريحتها بجد رائعة. على طول هون شلتها من الصينية، غطيتها بقطعة قماش تقريبا مدة 10 دقائق وبعديها قدمتها. ما شاء الله الطعم بجد رائع. راح أحكي بالنسبة للحشوة، إذا ما حبيتوا تستخدموا الأجبان ممكن تستخدموا أي حشوة متوفرة عندكم، إذا بدكم اللحم المفروم أو الدجاج حسب المتوفر عندكم. وهي وصفتنا، بتمنى إنها عجبتكم، طبقوها وأعطوني رأيكم فيها. وإذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات.